بسم الله الرحمن الرحيم. المفروض ان احنا هنعيد الاوامر اللي احنا خدناها المحاضرة اللي فاتت. احنا خدنا المحاضرة اللي فاتت تريم واكستند واوفست وفليت وشامفر. تمام. ده من قائمة موديفاي. ومن قائمة درو خدنا البرولاين والبوليب. تمام. نبدأ بقائمة درو الأول اللي هي البرولاين. أول حاجة هو موجود هنا، هنجيب بحدد أول نقطة. تمام. بعد كده برسم بيه عادي. كل الحكاية الفرق ما بينه وبين اللاين العادي إن هو بيبقى لما خلص رسم يبقى one object. تمام. ليه شوية خصائص كده تانية برضو ممكن نشتغل عليها، زي مثلا إن أنا أديله سمك معين. فأول ما أحدد النقطة بلاقي حاجة اسمها width، اللي هي أهيت. تمام. أو أكتب دبليو إنتر، بيقول لي الويدث الأولاني هيبدأ بويدث قد إيه، هقول له وليكن ويدث 5. تمام. بعد كده الويدث التاني أقول له 5. ساعتها لما أجي أبدأ أرسم هلاقيه واخد سمك معايا أهو. تمام. ممكن برضو أعمله مسلوب. يعني إيه مسلوب؟ يعني يبدأ بسمك وينتهي بسمك تاني. تمام. ممكن مثلا أخليه أول ما يبدأ كده أقول له الويدث بتاعي وأخليه بزيرو، وأخليه في الآخر وليكن مثلا ب20. ساعتها لما أجي أشتغل عليه هلاقيه بالمنظر ده أسلوب. تمام. ممكن أعمل بيه إيه؟ ممكن زي ما قلنا هنعمل بيه السهم بتاعنا العادي. تمام. أول حاجة بيبدأ بسمك معين، وبعد كده الويدث بتاعي بيختلف وليكن مثلا ب50 وبينتهي ب0. يبقى بالمنظر ده كده قدرت أعمل السهم. ممكن برضو عن طريق البول لاين إن أنا أرسمه بأرك. أول حاجة أرسمه بلينس عادي، وبعد كده أحوله لأرك وأبدأ أديله إيه؟ أرك عادي، وبعد كده أرجع لينس لاين عادي. تمام. ده ممكن أشتغل بيه بأي طريقة. تمام. ده بالنسبة للبولي لاين. ممكن أعمل بيه علامة الريتيرن تاني. طيب البوليجون هو إن أنا أرسم أي مضلع بكذا ضلع وأكتر من ضلع، يعني بأكتر من ضلع. أول حاجة بحدده بيقول لي أنا عندك عدد الأضلاع إيه. هقول له عدد الأضلاع number of sides، هقول له وليكن مثلا 5. ساعتها بيقول لي ارسم لي السنتر أو الإيدج ديت، يعني إن أنا هديله طول الضلع بتاعي. فأنا أفضل حاجة أديله طول الضلع بتاعي وليكن 50. قدرت أرسم بيه الإيه؟ المضلع. يبقى أنا بأي عدد أضلاع أقدر أرسم المضلع بتاعي وليكن مثلا 10. تمام. وأخليه بإيدج، وأخليه يترسم معايا مثلا 60. تمام. برضو في طريقتين تانيين عن طريق السنتر، اللي لما أنا أجيبه بعدد العدد أقوله 6. بعد كده بيقول لي السنتر بتاعك فين، هقوله وليكن هنا. بعد كده أنت عاوز جوه الدايرة ولا بره الدايرة، أيا كان فيهم أنت حسب الرسمة بتاعتك تقدر تشتغل عليها. تمام. طيب لو أنا قلنا عندنا الكوبي بياخد نسخة منه. طب لو أنا عاوز أعمل موازي لشكل زي دوت، يبقى ساعتها أقدر أستخدم أمر أوفست، يخسره أو إنتر، وبعد كده بديله المسافة اللي أنا همشيها، وبعد كده بحدد على الشكل وأديله إيه؟ مسافة. تمام. يبقى بحدد على الخط اللي عامل أوفست وأديله الإيه؟ الاتجاه بتاعي. يبقى الأوفست فيه خطوة كمان، اللي لو أنا هعمل أكتر من أوفست أول ما أدوس على الخط بدوس إيه؟ مالتيبلاي، وأبدأ أشتغل عليه عادي جدا. تمام. طيب قلنا لو احنا عندنا خط زي ده، تمام، وفي خط زي ده كده، انا عاوز امسح الحته ديت، فبمسح الحته دي بامر ترم. امر ترم بيجي ازاي؟ اللي هو تي ار انتر، وهحدد اي حته اللي انا عاوز امسحها. طيب قلنا لو دوسنا شيفت على الخط نفسه هيعمل امر اكستند نفس امر ترم. تمام. اكستند ازاي؟ يبقى انا معايا اي اكس انتر تاني، ولما احددها بيروح على المكان اقرب حته ليه اهو. لو دوست شيفت كليك يعمل لي ترم. تمام. يبقى انا عندي ترم تي ار انتر، بحدد الجزء
وامسح الحتة ديت. لو دوست شيفت هيعمل لي اكستند. طيب اكستند اختصاره اي اكس انتر انتر، تمام، وادوس هيمد زي ما هو عاوز. لو دوست شيفت هيرجع فيها. طيب امر ترم اهوت وجواه امر اكستند، تمام. وخدنا اوفست كده، فاضل فيلت وشنفر. طب امر فيلت بيعمل ايه؟ امر فيلت لو انا عندي الجزء زي دوت عاوز اديله ارك، تمام، فبقول له فيلت اف انتر، وبعد كده بختار حاجه اسمها الراديوس بتاعي، ادي الراديوس واديله راديوس معين وليكن 20، يبقى اقول له 20 ده مع ده. اول ما عمل ايه؟ الراديوس بتاعي. حلاوه الفيلت ان هو بيشتغل معايا في حاجات كتير، تمام، وليكن حاجه زي كده اخد لها اوفست، تمام، وليكن 20 هنا اهو. لما اقول له فيلت انا مش عارف الراديوس، المفروض ده المسافه ما بين 20 يبقى الراديوس بتاعها 10، انا محددتش اي مسافه. فاول ما بدرس على الخطين بيعمل لي الايه؟ الراديوس بتاعي. برضه بينفع لو انا راسم بامر مستطيل، وليكن الجزء ده عاوز ادي فيلت كله، فاقول له فيلت والراديوس بتاعي وليكن راديوس وليكن 20، بس هقول له بولي لاين ان هو يعمله لي مره واحده. اول ما ادوس كده عامل لفلي كل الاضلاع، تمام. يبقى حاجه زي كده تاني، يبقى فيلت، تمام، الراديوس بتاعه وليكن 30، واقول له بولي لاين. ساعتها لما ادوس على كده عمل لي كل الاشكال، تمام. بنفس الطريقه انا ممكن لو انا عندي خطين مثلا ده مع ده انا عاوز اقفلهم وامسح الحته ديت، هقدر اعملها فيلت بس اخلي الراديوس 0، واقول له ده مع ده. ساعتها قفل لي ده وشال كل الباقي اللي ملوش لازمه. طب هو شال كل الشكل ليه؟ لان الشكل كله كان بولي لاين مش لاين، اعتبره خط واحد ومسح الايه؟ الزيادات منه. بنفس الطريقه شنفر، تمام. طب لو انا عندي الجزء ده عاوز اعمله فيلت او شنفر بس اسيب الجزء، هعملها بشنفر، يبقى سي اتش انتر، واقول له معلش سوري سي اتش اي سي اتش شنفر، تمام. اول حاجه اخش على الديستانس واقول له الديستانس بتاعتي وليكن مثلا 50. بعد كده انا مش عاوزها 50 بس، تاني 50 انا كمان عاوز اقول الترم بتاعي هقول له نو ترم، عشان لما يعمل شنفر يسيب لي الجزء زي ما هو ايه موجود، يبقى مسحه عامل شنفر وساب جزء موجود، يبقى شنفر زي ترم بالظبط، مفيش اي فرق، تمام. يبقى ده كل الحكايه ما بين فيلت وشنفر، كل الشغل اللي احنا خدناه. طيب السمكة انتوا رسمتوها يعتبر، لو في حد عنده اي مشكلة وصلني ان شاء الله، ومعادنا ان شاء الله يوم الجمعة الساعة 5.